بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أيها الحفل الكريم، تأملوا هذا التعبير النبوي البليغ. نعمتان أي الصحة والفراغ، وهما من أعظم النعم التي قد ينعم الله بها على الإنسان. مغبون أي خاسر في صفقة. لا شك أن كثيرا من الناس لا يعرفون قدرهما ولا يستفيدون منهما كما ينبغي. الصحة تعني عافية الجسم وسلامة العقل، وهي رأس مال لا يقدر بثمن، وأساس القدرة على العمل والإنتاج والعبادة. لا ريب أن كثيرا من الناس يملكون الصحة ولكنهم لا يعبدون الله بها، ولا يبدون الفرائض على أوقاتهم، ولا يساعدون الآخرين، ولا ينفقونها فيما أمرهم الله به، مع أن الله يسأل الناس يوما لا ينفع مال ولا بنون عن أجسامهم فيما أبلوه. الفراغ هو خلو الوقت من الأعمال والأشغال التي تستغرق الوقت والكد. الناس يكون لديهم وقت فراغ، ولكن أكثرهم يضيعونه في اللهو والكسل والهواتف والمباراة، وينسون أن هذا الوقت هو أغلى من الذهب، مع أن القرآن يدل الناس على اغتنام الفرصة في هذه الآيات. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة، سابقوا إلى الخيرات، ففروا إلى الله. فالغبن الحقيقي أن يمضي العمر والصحة والفراغ ثم يندم الإنسان حيث لا ينفع الندم، كما قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه ونقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. أيها الحاضرون، انظروا إلى من كان لديه جسم متين وقوة شديدة ثم أصابه المرض وفقد جسمه وصحته، كيف يتمنى أن يعود به الزمن لحظة ليذكر الله، أو يصلي ركعتين، أو يقرأ صفحة من القرآن، أو يقوم بخير ليرضى الله به عنه. وانظروا إلى من شغلته الدنيا كيف يتحسر على أيام مضت بلا فائدة، وكيف يتمنى لو استغلهما في الطاعة والخير لكان أنفع له. فالصحة والفراغ هما رأس مال العبد في هذه الحياة. من عرف قدرهما فقد ربح، ومن غبن فيهما فقد خسر. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: اغتنم 5 قبل 5، ومنها صحتك قبل سقمك وفراغك قبل شغلك. أيها الأحبة، إننا اليوم في زمن تكثر فيه وسائل الترفيه واللهو، تمر الساعات ثم الأيام ثم الأمر، فهل نكون من الذين ضيعوا الصحة والفراغ أم من الذين استغلوهما في طاعة الله وتجارة رابحة مع الله؟ فلنحاسب أنفسنا ولنستغل كل لحظة قبل أن نقول: رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين، يا ليتني قدمت لحياتي. أكتفي بهذه الكلمات. دروس الحديث. الفائز الأول، مرة هذا عكس شوية. من تتوقعون يا شباب؟ نريد رأي الجمهور بسرعة في خلال دقيقة.
رضوان. الإخوان محمد ياسر ما شاء الله عليه، الأخ محمد ياسر الفائز الأول، وما شاء الله بسماع فوزه حتى بدأت الأمطار تنزل من السماء ورحمة الله عز وجل. شكرا لكم.